حادقات والمعكازات، اجيو تحزموا معايا نصايب واحد الطريح ديال المسمن. هذا المدور بلا سكر بلا خميره الفورية بلا خميره ديال الحلوى، طبيعي ياك، مع جميع الاسرار. نصايبوه في الليل ونطبخوه حتى الصباح بمقادير مضبوطة، لا ديال الدقيق ولا ديال الماء. تبعي طريقتي وضروري تجربي هاد الطريقة وتردي عليا الخبر. بسم الله. في قصريه يا لاله 3 زليفات ديال الدقيق الابيض، انا خدمت غير بالدقيق الابيض المتعدد الاستعمالات. 3 زليفات، زلافه ديال الفينو، ندوزو كلشي في الغربال ولا في الصفايه، والمليحه فقط. عندنا دابا عقلوا معايا 3 زلايف ديال الدقيق وزلافه ديال الفينو ومليحه، 2 زلايف عامرين مزيان ديال الماء، يعني عامرين صافي. كنجمع العجينة ديالي، حاولت ما امكن نشارك معكم جميع المراحل، صبروا عليا شوية في هذا الفيديو. كنجمع الدقيق ديال العجينة ديالي عادي حتى كينقطع منها الدقيق، كنديرها في كيس بلاستيك وكنخليها ترتاح غير واحد شوية تعطي الطوع بحال هكا. كنعاود كندلكها. هاد العملية هادي كل ما كررتيها كل ما كان النتيجة زوينة بزاف. كنعاود نديرها في كيس بلاستيكي. الزبدة درتها كتذوب. شوفوا العجينة ديالي القوام ديالها كيفاش داير. من بعد كنرش سطح العمل شوية ديال زويته وكنقسم المسمن ديالي بالحجم اللي بغيتي، يا صغير يا كبير. الزبدة ما نخليو، انا خليتها تذوب حتى تحيد ليا من هذاك الحليب ولا داك الماء اللي كيكون فيها، حتى رجعت ليا بحال ما هكا صافي. كنخلطها مع الزيت وكناخذ الكمية اللي غادي نستعمل. ضفت عليها هنايا واحد 2 حتى 3 المعلقات، 3 المعلقات ديال الفينو وكنخلط. كناخذ المسمن ديالي، ضروري نغطيوه، اي مسمن ضروري نغطيه بالبلاستيكه باش ديك العجينة ما كديرش ديك القشرة ديالها من الفوق. شوفوا ليا ما شاء الله العجينة ديالي كيفاش كنلعب بها وما كتشرق ما حتى شي حاجة، عاطياني الطوع وكل شيء غادي في امان الله حتى لهنا مزيان. دابا انا هادشي كنصايبو بالليل، راكم عارفين انا صايبته بصراحة، صايبته نهار السبت، باش صايبته نهار الجمعة في الليل باش السبت فطرنا به انا ووليداتي. راكم عارفين الفطور ديال السبت والحد هو اللي كنعقلو عليه وكنفطروا في خاطرنا وكنصبحوا ناعسين. كنبغي كندير اما حريشه ولا مسمنات ضروري الصباح اللي كيصبحوا معايا وليداتي في الدار، كندير شي حاجة اللي تكون سخونة. اليوم قررت ندير لهم المسمن. ركزوا، خليكم من كلامي وركزوا مع الطريقة ديال الطوي ولا ديال التلاوي ديال المسمن. غنعاود معكم واحدة اخرى. ركزوا ليا مع العجينة والليونه ديال العجينة والطوع اللي عاطياني العجينة. ما تنسونيش من المتابعة الصفحة، الله يكرمكم، والتشجيع. المتابعة بلا تشجيع راه شي ما درتوه. العجينة كما شفتوا معايا عاطياني الطوع ديال بصح ما شاء الله، كتيري كما كنلعب بيها ولا كتيري لي كما بغيتها انا، بحال اللي كنلعب بيها. كنطلق العجين ديالي، كنرش رشيشه وكنلوي بحال المسمن، وكنعاود نلوي مرة اخرى، وكندير عاوتاني رشيشه ديال الفينو زبيده وكنلوي صافي. نخشي القنيتات ولا القرينات من هنا في الوسط ونجمع المسمنه ديالي. النتيجة هي هذه. بواطه كندهنها مزيان بالزيت وكنحط فيها المسمنات ديالي. ما تخافيش، ما كيلصقوا ما حتى شي حاجة، نفرق بيناتهم بالزيت ولا بالزبده اللي بقالي في الزليفه، ونغطيهم بواحد البلاستيكه من الفوق ونخشيهم في الثلاجة يباتوا. ايوا وهنايا صباح الخير يا لاله مولاتي. شوفي معايا مزيان، هما كيتجمعوا. سطح العمل ندهنو غير بشوية ديال زويته. المقله الثقيلة كنديرها كتسخن. من بعد صافي ما كنرقو بزاف، ما كندقش عليه بزاف وما كنخليهش غليظ بزاف. يلاه تجمع ليا المسمنه ديالي، كندهنها غير بهذا بالشيته ولا pinceau ولا بيديك ولا المهم خدمي باش ما ارتاحيتي، حيت هما فيهم ما يكفيهم ديال الزبيده وزويته باش مفروقين وهذا. وكندور كندور ونقلب، ندور ونقلب، ندور ونقلب في المسمنه ديالي. شحال ديال الاخوات ما كينجحش معاهم ولا. ما كينجحوش في هذا المسمن المدور. وكنتمنى منكم فعلا تجربوه، غتصايبوا المسمن، ما غتخسروا والو الا جربتوه بطريقتي. وباش ما كان في رقبتك باش ما كان ردي عليا الخبر، انا متاكدة بلي غيعجبكم بزاف. كينتفخ تبارك الله ما شاء الله، واحد النتيجة وواحد القرمشه، حيت داك الزبدة حيدت من هذاك الماء ما عطاتنيش الرطوبيه في المسمن، جاو مقرمشين مورقين، الوريقه ديالهم بحال الشكل ديال الورقة ديال البريوات. والنتيجة هي هذه، مع كويس ديال اتاي سخون، وفطري بهم مع وليداتك وتفكريني ودعي معايا. وكنقول لك بالصحة والراحة، وما تبخلوش عليا من تشجيعاتكم، الله يكرمكم. النتيجة هي هذه، كيف ما كيقول المثل، الا بانت المعنى لا فايده في التكرار. بالصحة والراحة يا لاله، دمتم في امان الله.